مساء الفل. اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عايز احكي لكم كده. حادثه او قصه. بلاش حادثه عشان حادثه دي كلمه قويه تخض. قصتي في ليله امبارح. الاحداث اللي حصلت ليله امبارح احداث لطيفه كده. هنحكيها مع بعض ونشوف كده ايه الحكايه وايه الروايه. امبارح كنت اتفقت مع اتنين صحابي اصدقائي من زمان، بقالنا تقريبا اصدقاء يعني 29 سنة للأسف. قلنا ايه؟ يلا بكرة عايزين نتقابل ناكل أكلة حلوة مع بعض. ماشي. الإجماع على ايه؟ قال لك خفايف بس يعني احنا عايزين شوربة كوارع. تمام. فقلنا بقى ايه، خلاص شوربة كوارع خفايف حاجة بسيطة تمام لطيفة ظريفة بنحبها كلنا، يلا بينا. كان المفروض نتقابل على الساعة 8 بالليل. المهم كالعادة اتقابلنا الساعة 9. بعد ما اتقابلنا قعدنا مع بعض في العربية. هنروح فين؟ هناكل ايه؟ فانا قلت لهم والله في هنا في مدينة نصر في مطعم ليموزين، وفي المقطم مطعم حبايب السيدة. شوفوا انتوا عايزين ايه. وفي اماكن كتير بس مش معروفة، ما اعرفش نظامها ايه. فجي صاحبنا التاني قال لك طيب ما في حجوجة. قلنا له والله حجوجة حلو جدا طبعا. بس انا اعرف ان هو بقى غالي وان هو زحمة جدا جدا، ويتنج ليست على طول ما شاء الله كتير. طب ايه الاراء؟ طب افتح هنا منيو افتح هنا منيو بتاع. طب يلا نحط بنزين. يلا نحط بنزين. رحنا حطينا بنزين هوب طخ، لقينا العشاء بيدى. طيب يلا عايزين مسجد بقى ايه حلو مكيف كده نصلي فيه. طيب ايه اللي هنروح فين الاول عشان نتجه بتاع؟ قال لك خلاص هو حجوجة. طيب خلاص حجوجة، واللي يحصل يحصل بقى ونشوف الدنيا تمشي على فين. وصلنا عند المسجد، دخلنا، لحقنا العشاء، صلينا، طلعنا تمام، ركبنا العربية اتجهنا على حجوجة. رحنا لقينا الحمد لله ركنا. نزل صاحبنا الاولاني قال لك انا هحجز دور. حجز دور رقمك كام يا عم؟ 142. تمام، هو عند رقم كام؟ عند رقم 100. حلو قوي. فضلنا قاعدين كده شويه لحد ما نده على الرقم بتاعنا. رحنا داخلين. هنقعد فين؟ زحمه بقى ما شاء الله، في مكان اوبن اير ومكان مقفول. طب فين؟ لا الدنيا رطوبة. طب خلينا في المكان المقفول. يلا دخلنا المكان المقفول، الصالة المقفولة. قعدنا. الراجل جه فرش الترابيزة تمام. هناخد ايه يا جدعان؟ قلنا مبدئيا 3 شوربة كوارع. حلو جدا. صاحبنا الاولاني والتاني، انا مش هقول اساميهم بقى عشان ما افضحهمش يعني. تعملوا ايه؟ قعدنا نقرا المنيو. قلت لهم والله بصوا انا اقترح يعني شوربه بس، لكن الواضح ان انتم مش ناويين على شوربه بس. طب ايه؟ طب بص في يا عم سجق بالزبده وكبده ضاني بالليل. قلت لهم بس حلو قوي دول كده كفايه ننقنق فيهم مع الشوربه وزي الفل. لا ما اصل ايه، لا صاحبنا رقم 2، لا صاحبنا رقم 1 محتار وعمال يقرا في المنيو مش عارف يقول قرار. يا عم قول يا عم. ما فيش صاحبنا التاني قال لك لا بص بقى ايه، ده في رقاق. اه طيب جه الويتر قلنا له هو الرقاق ده بيجي ازاي؟ قال لك 4 قطع. طيب تمام ماشي. وايه تاني؟ قال لك ده في طاجن. طاجن ايه يا عم؟ طاجن المعلم. ايه طاجن المعلم ده؟ قال لك ده يا باشا عكاوي ونخاع وبصل وحاجة تانية كده برضو في البقرة بتقطع شرايح كده. تمام. يعني اللي عارفها عارفها، اللي مش عارفها مش عارف اقول اسمها. تمام كده. تمام. ايه يا جدعان اطلبوا ده؟ قال لك بص خلاص بقى ايه، صاحبنا رقم 2 قال لك لا بص خلاص بقى هو 3 شوربة والطاجن والرقاق
والكبده والسجق. قلت له لا لا لا، ايه ده يا عم ده؟ يا باشا لا ده كتير، انت بتطلب عشان جعان. لا يا باشا خلينا بس في الهدوء كده. رست بعد معركه والويتر زي منين اصلا. طلبنا في الاخر كبده ضاني بالليه، والثلاثه شوربه، وواحد رواق، وطاجن المعلم. قعدنا شويه، نزلت الشوربه، 3 طواجن حلوين كده متوسطين، نضرب شوربه تحفه، حتة الكوارع حلوة نضيفة زي الفل، مفيش زفارة، متبلة حلو، متسبكة، كله تمام وزي الفل. بدأنا واحد ورا التاني ايه يعرق، يعني ايه، بدأت السخونية تطلع علينا. شوية الراجل نزل بقى بالكبدة والعيش والطحينة والبابا غنوج والرقاق، وشوية نزل الطاجن. بس بدأنا ايه، الشوربة سخنة ونتلسع في بقنا وفي لساننا ونكمل، مفيش فايدة، زي ما يكون في ايه مهمة لازم ننجزها يعني. قعدنا ناكل في الشوربة، وبعدين ننقع في حتة كبدة، وبعدين ناخد كده حتة رقاق، وبدأ العرق يزيد، وحش بقى فاهم حاجة، ولسه في طاجن، ولسه في كبدة ضاني باللية ما خلصتش. الحمد لله خلصنا الشوربة. في اللحظة دي أنا عن نفسي كنت خلاص قفلت، يعني كل اللي جاي ده هيبقى تفاصيل مش أكتر من كده. دخلنا بقى، طيب أجيب حتة العيش أحط فيها الكبدة، أحط في الطحينة، آكل تمام شوية. أكلت الرقاق شوية، الرقاق طبعا حلو جدا، طعم السمنة باين، تتبيلة اللحمة المفرومة حلوة، مقرمش جدا كريسبي، بس كان محتاج ان طبقاته تزيد شويه. يعني انا بالنسبه لي بحب الرقاق يبقى الطبقات اللي جوه كده طريه ومن بره مقرمش، فهو عشان طبقاته قليله فكله مقرمش واللحمه مفرومه في النص. بس ما اقدرش عليه وحش، لا حلو تمام. كل شويه بقى الطبله، ايه الاخبار، عاملين ايه، تمام تمام تمام. الكبده تمام، الكبده شرايح كده صغيره متقطعه شرايح مع قطع ليا مع قطع فلفل حراق. وكل يا معلم بقى، وحط في العيش والطحينه وبابا غنوج وعيش. خش بقى على الطاجن. الكبده تتبيلتها حلوه جدا، خفيفه لكن ممتعه. تمام. كل ده احنا او انا باكل وانا خلاص يعني ايه بجيب اخري بقى. وصديقي رقم واحد عمال يعرق يعرق يعرق. انت كويس يا عم؟ انا تمام، بس انا مش فاهم حاجه. تمام. صديقنا رقم اتنين قاعد بقى ما شاء الله مستمتع وزي الفل، بيعرق بس تمام وايه بيتعامل ماشي. حط بقى يا باشا الطاجن، حط بقى العكوه الحلوه والبصل مكرمل طبعا، والنخاع، وايه بقى، وشرايح الحاجه التانية اللي بتاكل اللي مش عارف اقول اسمها. كل الله جميل الله. طاجن معمول حلو جدا، تتبيلته هاديه، تمليحه حلو خفيف. ولو حتى ملحه خفيف فانت ما يضايقكش، بالعكس ياكلك. العكوه اللحمه دايبه، كل حاجه مظبوطه. قعدنا نضرب من ده على نضرب من ده، نضرب من ده نضرب من ده، بقينا بقى غرقانين في ميه، احنا كلنا عرق ومحدش فاهم حاجه. وصلت لمرحله قلت لهم خلاص انا كده ستوب. راح صديقي رقم اتنين قال لي انت تمام؟ قلت له يا باشا انا تمام، بس خلاص كده ستوب. طب بس حته عكوه، طب بس مش عارف حته نخاع، طب يا حته كبده، طب في حته رق لسه فاضله. قلت لهم انا كده ستوب، مش قادر خلاص. لا ده انت عجزت. يا باشا انا عجزت تمام مفيش. صديقي رقم واحد بقى خلاص برضو بدأ يحتضر ويسند ظهره على الكرسي، مش قادر يسند طوله. تمام انا تمام، انا مش سامع حاجه تمام. قعد ينقنق ينقنق. انا شويه كده لا اراديه لقيت نفسي بحط الشوكه في الطحينه، مش عارف ليه. حتى بابا غنوج يمكن تهدي المواضيع، مع ان خلاص انا بقيت حاسس ان القميص قفل، الحزام شد على بطني، مش قادر، حاسس ان انا هنفجر.
تمام. وكل اللي بيدور في بالي بقى، انا ازاي اعمل العملة دي في الوقت ده؟ الساعة كانت تقريبا 11 ونص بالليل. طب انا هيحصل لي ايه بالليل؟ طب ايه اللي هيجرى؟ ربنا يستر. صاحبنا رقم اتنين قعد ينقنق كده، ها وخلاص الاكل كله تم القضاء عليه. قمت انا وصديقي رقم واحد، دخلنا الحمام، غسلنا وشنا وكله تمام وايدينا ومية مية. رجعنا، صديقنا رقم اتنين حاسب، وقلنا ايه هنبقى نتحاسب بعدين. يلا. اولا مجرد شعورك انك انت تقوم بعد الاكل ده من على الترابيزه ده شعور رهيب. بتحس فجأة ان الاكل ايه، وقع من فوق كده من المريء والمعدة نزل تحت في رجليك فجأة كده. بس قمنا، اتجهنا، طلعنا بره في الشارع، ركبنا العربية بالعافية، قعدنا شغلنا التكييف في وشنا على اعلى حاجة في العربية ومشينا. عاملين ايه؟ تمام تمام. تعبان، تعبان تعبان، لا كويس، لا مش عارف مين، متفقين، تمام. رغينا شوية، وصلنا البيت، وصلوني، اتكلوا على الله، سلام سلام، هنبقى نطمن على بعض. طلعت البيت، دخلت الحمام، ما عرفتش اتنفس. قعدت بعد كده شربت شاي اخضر، شربت خل تفاح مع ميه عشان يهضم. وقلت ايه، كل اللي جاي عليا ريقي ناشف، عمال اشرب في ميه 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 لغايه ما بطني بقت قد كده. دخلت انام، مش عارف انام ازاي. جنب اليمين، جنب الشمال، على ظهري. طب احسن على ظهري نفسي يتقطع اموت. مفيش. قعدت اتقلب، رحت ايه اطمنت على اصحابي. تمام، واحد رد قال لي انا تمام، التاني ما ردش، قلت معاك ربنا بقى وخلاص. شويه اغمى عليا، مش نمت، لا اغمى عليا اغماء كده، لا ايه كده. تمام. نمت واصحى وانام واصحى، وبطني واشرب ميه وريقي ناشف، ومش عارف اخش حمام وريقي ناشف وبطني منفوخه، مش عارف اعمل ايه. قلت لا، انا هقوم انام نص نومه كده، اسند ظهري كده على ظهر السرير واقعد. سندت ظهري، كل ما اجي انام عينيا تغفل كده، ايه اللي يحصل؟ الهواء يتقطع. فاقوم مرتين تلاته، قلت لا انا هقعد. فرحت قاعد كده على السرير، قاعد من غير ما اسند ظهري. شويه خلاص نعسان مش قادر، طب انام على جنبي مش مرتاح، انام على جنبي الشمال مش مرتاح. لغايه ما قلت لا خلاص مش قادر، انا بقى بسقط، انا هنام. نمت. صحيت على الساعة تقريبا 6:30، على حرقان رهيب مع قطع في النفس. قمت منطور من السرير عايز اخد هوا. ما خدت نفس الهوا، وحرقان بقى هنا كده، طالع كده لحد ايه يعني، نفسك كله. بس مراتي صحيت، انت كويس؟ قلت لها تمام. ضحكت لي، شاف ضهري، قالت لي اجيب لك خياره، قلت لها هاتي لي خياره عشان حرقان. كلت الخياره، هديت شويه، هديت اكتر، تمام. فضلت قاعد بقى كده، يعني اسند ايدي اليمين، ايدي الشمال، مش عارف اعمل ايه. طب اسند ظهري على السرير، سندت ظهري. قعدت كده لحد ما هديت خالص، تقريبا الساعه كانت 8 الصبح. شويه كده رحت نايم، نمت الساعه 9 وصحيت الساعه 11. طبعا صحيت، ثبت بقى 100 مله لاصحابي الاثنين على الواتساب. ربنا يسامحك يا باشا دنيا واخره، ربنا يا باشا يسامحك دنيا واخره، ده مش هيكرر تاني، وده قرار وانتهى. بعد كده نتقابل بالليل بعد صلاة العشاء، هو خفيف خفيف اخرنا كده ايه، رز بلبن، ام علي، سندوتش صغنون. لكن الجريمة دي لا لا، احنا كبرنا على ده خالص. يعني انا واحد عندي دلوقتي 46، صديقي رقم اتنين عنده
47. صديقي رقم واحد عنده 48. هم مش عايزين يعترفوا بقى ان هم كبروا، هم حرين، انا معترف. قعدت طبعا نتواصل على الواتساب الصبح، وها ولا وانت عجزت، لا يا عم مش عارف ايه، ربنا يسامحك وربنا يسامحك، انا والله الحمد لله تمام، انا والله كنت حاسس شويه كده بتاع، بس تمام عدت على خير، مية مية والحمد لله. نستفيد ايه بقى من الحكايه دي كلها؟ اوعى تاكل اكله تقيله وتنام. اوعى تاكل اكله تقيله متاخر. اخرك في اي اكله الساعه 7 8، عشان يبقى قدامك على الاربع خمس ساعات وتخش تنام. ما تاكلش تفاصيل، وما تطلبش الاوردر وانت جعان. ان شاء الله تطلب حاجه حاجه، مفيش مشكله، تمام. بتبقى رخمه شويه ان ده بيكون بارد، ده مش عارف مين، بتفصل في النص فبتشبع، بس الطلب الاوردر وانت جعان دي مصيبه. تجربه حجوجه ممتازه، مفيش فيه غلطه بصراحه، واسعاره معقوله جدا بالنسبه اللي احنا بنشوفه وبنسمعه في السوق كله، لا ممتاز جدا. القعده حلوه، حلوه ولطيفه وزي الفل، عاديه، تمام، كويسه. ايه تاني؟ لازم نحترم سننا، ما نقولش بقى لا ده احنا شباب، ده احنا مش عارف مين. حتى لو انت شباب، لو عندك 20 30، اوعى تعمل كده متأخر، اوعى. يعني اخرك الساعة 7 8 ده كده، لو انت ايه بالليل بقى يا باشا، لو مضطر يعني، سندوتش شاورما، واحد رز بلبن، سندوتش كفتة، حاجات كده، حاجة بسيطة واحدة كده. لكن الدبة دي يعني ربنا بيسترها. بس طبعا يعني اصدقائي دول ربنا سامحهم، ما اقدرش اقول غير كده. واحد هو الصديق رقم اتنين، ده هو اللي مظبط واللي مخطط لهذه الجريمة. وصديق التاني معهم عليهم، يلا ناكل انا ما ناكلش ما ناكلش، فيعني ايه، مستسلم للامر الواقع. وانا ضعفت للاسف، بس مش هكررها تاني، وده قرار نهائي. آه ايه تاني؟ تتعلموا ايه بقى من الرغي ده كله؟ ما تصاحبوش اصدقاء سوء، ابعدوا عنه. ولما يجي يقول لك ايه، ما تضعفش. طبعا صديقي رقم اتنين اللي هو صاحب هذه الجريمة، هو دايما يقول لي ايه، مقولة كده جميلة عجبتني يعني: جود فود جود مود. فهو المود حلو، بس يمكن يبقى اخر مود ويقلب بموت. فمش عايزين يبقى الجود فود يؤدي الى يعني موت او موت. لا يا باشا، كلوا انبسطوا بس بالعقل، خلي وقتكم في الاكل مظبوط. تفاصيل وحشه، الاكل الكتير وحش، كل حاجه بالوسط حلو، بالاعتدال حلوه. اي حد يقول لك يلا ناكل وندب، اقول له لا، ستوب، فوقه. هو بيبقى مش فايق، بيبقى في الغيبوبه، بيبقى مسيطر عليه ريحه الطاجن وريحه الشوربه وطعم اللحمه وطعم مش عارف اللية، ففوقه. ما فاقش وزعل، سيبه يزعل يا باشا، وقول له عيش انت، وانت اقعد نقنق بقى، بس كده. وده اخرة اللي يفضل مستمر في الصداقة مع صحابه لمدة 29 سنة. ربنا يسامحهم ويسامحني، والحمد لله عدت على خير، وصحينا ولسه عايشين ولسه مكملين بأمر الله. واعتقد لو كنا اكلنا حاجة حلوة بعدين كان خلاص مش هقدر اعمل الفيديو ده، كنت هتلاقي الصفحة مكتوب عليها انتقل الى رحمة الله. بس كده، حبيت بس كده احكي لكم القصة والحدث اللي حصل. ادينا بنتسلى مع بعض، بنفضفض مع بعض. تحبوا بقى نسميها ايه؟ قصة ليلة امبارح، ولا
ليلة امبارح ما جاليش نوم. قولوا لي كده. اشوفكم على خير. كان معاكم محمد عزازي، و باي باي. باي باي.